فعمي انا موكلكم على حمزة السماوي، موكلكم عليه. هم كلهم يحجون عليه؟ براحتهم مخولين. هذا على الرميثي. وين راحوا؟ لك على الرميثي الكبير. على الرميثي هنا. ماهر السلطاني، اهلا وسهلا حبيبي ملا ماهر. على الرميثي عزيز القلب هذا. تنظيم الافلاك بعلي وسر الوجود بحيدر. علي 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 علي. هاي ما حافظ، يقول على الخشب دقينا. هلا هلا. لا لا، مو جي، هلا هلا، طلع شوف لك لي شوي احس. الغاب يوسف. شغلتك بس معي يعني مجال على الخشب دقينا. شلون؟ شنو ما انت يوسف. تقول هلا هلا. قول هلا هلا، يلا اقرا، يوسف راح يقول هلا هلا باور. عليكم العباس، حتى انتم جاي تتابعونا. السلام عليكم سايقنا، شلونك حبيبي؟ ابو زهره. ابو زهره العزيز. انا ابو هاشم، الله يسلمك، جواك الله موجود. لا ماكو احد نايم يمكم، هيك بينكم بين روحكم قولوا هلا هلا على الخشب دقينا. هلا هلا. شنو هاي؟ يا كتار يا رب. ترى المتابعين صح، كلها صح. السلام عليكم العباس، لا تخربونه، الناس منتظرتنا، لا تخربونه. يلا يلا يلا، على كيف. يا رب سعاد العلم على الخشب دقينا. هلا هلا. هلال الحاجب عينه. هلا هلا. وينحسد مهدينا. هلا هلا. هذا فرحنا الما يعجب الله وياه، والشام شارعك قطعناه، والسوق عزل والوارد قضيناه. شنو بعد وراها؟ شكليات مطرت. هي وشيعة هنا، قول مبارك والف مبارك، عافية حيد النار، شامت خليل كتره، شامت خليل كتره، وشرف مهدينا، شامت خليل كتره. شامت خليل، شرف مهدينا، شامت خليل كتر. شامت خليل كتار، شرف مهدي. اي نعبر السيطرة. السلام عليكم، كل عام وانتم بخير، شلون الصحة؟ شلونكم شباب؟ الله يحفظكم عزيزي، رحم الله والديك. فوت على السودان. لا على السودان يفوت. لبقتهم. على السودان يفوت، شنو لبقته؟ ما سمعت. يقول لباكم، اقول له على السوداني، على السوداني. لبقتهم هاشم. شنو يا عم، انت شنك ابو خرب 500؟ على كيفك ويانا سيد. خايبي هاي الناس، ليش ما ما احفظ القصايد؟ والله كارثة. حمزة السماوي ايش عنده يتصل؟ حمزة ايش بيك حمزة؟ حمزة ايش بيك؟ حمزة حمزة. اتصل عليك. فنك شو يسوي حمزة السماوي؟ ايه. يمسح بالكرشه عباله خاولي. راح يقطعكم. حمزة كان هذا المكان مال الصابون، شاف على المغسلة دم ملعوز، كان نهاية الهوز يا الصابون. هذا على الرميثي تلقاه. لا احمد رعد المصارع هنا امير موجود. صاحب الرميثي مشتاق لك، شنو الرميثي؟ على الرميث والله كبير على الرميثي. علاوه ترى انا صاعد اكل بس صار لي ساعة اسولف، شنو انت اخويا طلعك تراي مال سكت انا؟ يا اخي حنيني خوش ابن ادم. على الرميثي، على الرميثي يقول حمزة السماوي المطابه مال علالي. علاوي علاوي. ها. حمزة السماوي كان الصوند هاي، كان العصا اللي يسدون بها الصوند. يا ابي والله ما علم. الموطن.